بهذا الحديث القدسي الشريف 5 في 5. 5 في 5 هذا هو عنوان الحديث. لقد أوحى الله إلى داود عليه السلام قائلا: يا داود. الله يتحدث مع نبيه داود عليه السلام: يا داود إني وضعت 5 في 5. الله يقول: وضعت 5 في 5، والناس يطلبونها في 5 غيرها فلا يجدونها. الله وضع هذه 5 في 5، الناس يطلبون هذه 5 في غير والذي وضعها الله تبارك وتعالى، فحتما لا يجدونها. أولا، وضعت العلم في الجوع والجهد. وضعت العلم في الجوع والجهد. الله يقول: من يريد العلم، من يريد المعرفة، من يريد الحكمة، فعليه أن يجوع، وعليه أن يجتهد، وعليه أن يدرس، وعليه أن يضحي، وعليه أن يهاجر، وعليه أن يترك الكثير والكثير من ملذات هذه الدنيا، كما تشير إلى ذلك وتؤيد ذلك الروايات الكثيرة الواردة عن النبي الأعظم والأئمة صلوات الله عليهم أجمعين. الله يقول: وضعت العلم في الجوع والجهد، والناس وهم يطلبونه في الشبع والراحة فلا يجدونه. فلا يجدون العلم. هذا أولا. وثانيا، وضعت العز في طاعتي. الله يقول لداود: وضعت العز في طاعتي وهم يطلبونه في خدمة السلطان فلا يجدونه. الله تبارك وتعالى يقول: من أراد أن يكون عزيزا فعليه أن يتقرب إليه بالطاعة، لأن الطاعة تعز الإنسان وتغني الإنسان، كما نقرأ في بعض فقرات دعاء كميل عليه الرحمة الوارد عن أمير المؤمنين سلام الله عليه الذي علمه كميلا: وطاعته غنى. طاعة الله غنى، طاعة الله هداية، طاعة الله قرب من الله تبارك وتعالى. وكما يقول الإمام أبو محمد الحسن بن علي المجتبى سلام الله عليه: من أراد عزا بلا عشيرة وهيبة بلا سلطان فليخرج من ذل معصية الله إلى عز طاعة الله. فثانيا، ووضعت العز في طاعتي وهم يطلبونه في خدمة السلطان فلا يجدونه. ثالثا، ووضعت الغنى في القناعة. الله يقول: وضعت الغنى في القناعة. القناعة كما يقولون في الحكمة المشهورة كنز. القناعة كنز الله. وهم يطلبونه في كثرة المال فلا يجدونه. رابعا، ووضعت رضائي في سخط النفس. الله تبارك وتعالى يقول: الإنسان إذا أراد أن أكون مرضيا عنه فدائما يكون في سخط مع نفسه، لا يلبي كل ما تريد هذه النفس. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. ووضعت رضائي في سخط الناس أو في سخط النفس وهم يطلبونه في رضا النفس فلا يجدونه. وخامسا وأخيرا، ووضعت الراحة في الجنة وهم يطلبونه في الدنيا فلا يجدونه. الراحة ليست في الدنيا، الراحة ليست في هذا العالم، ليست في هذه النشأة. الراحة الطويلة، الراحة الدائمة، الراحة تكون وين؟ في الجنة. أما أكثر الناس يطلبون الراحة في الدنيا، وهذا خلاف القانون الإلهي، خلاف السنن الإلهية.
كما يقول أمير المؤمنين: لا راحة في الدنيا ولا حيلة في الرزق ولا شفاعة في الموت. نسأل الله تبارك وتعالى التوفيق لنا ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.